التقى بيك ايه ساكن وثلاثة وكاب. خدمتك عمو. أنا من أحد الرعاية إيدي مخدومة. اي أحد الرعاية. نعم. أروح أستلم الاحتياجات الخاصة. اي أروح أستلم راتب، يقولوا حدث البطاقة. حجز. حدث البطاقة بيان سنوي. اي بيان سنوي. بيان سنوي، أبو الإيجار ما يعرف بيان سنوي. ابو الايجار ما يعرف بيان سنوي. ما يعرف بيان سنوي. يعرف يوم التعثيم، يعرف يستلم يوم التعثيم. زين بيان سنوي شنو؟ وش يريد منك؟ ما أعرف شيء يردون. طلعت اكيد. ها؟ طلعت اكيد. ما أعرف. أنا التقيت 3 مرات بك انا ما جاي لك الله. نعم لك الله. خلي نشوف هسه انا اخابر لك الرعايه عمو. خلي لي تريد تنتظرني ورا الحلقه او تريد تخلي لي تليفونك واتواصل وياك. البارحه احد الاخوان في مدينه الصدر احب انوه عن هاي النقطه. اللي ظهر وياي اللي كان من يعني كبير بالسن مرتدي تيشيرت اسود، ناشد الرعايه وقال انه عندهم من ذوي الاحتياجات الخاصه والمعاقين. فوزاره العمل والشؤون الاجتماعيه ومكتب معالي وزير العمل والشؤون الاجتماعيه استجابوا لحالته. اتمنى يرجع يتواصل ويانا عبر اي قناه تقدر يتواصل ويانا حول سواء كانت مواقع التواصل الاجتماعي او يجي لمقر العراقي حتى نقدر نوصله الى وزاره العمل والشؤون الاجتماعيه. إن شاء الله. ان شاء الله عمو ما نقصر وياك تدلل اللي إن نقدر. شاء الله. خلينا نشوف بس هذا السياق ما اعرف هو سياق فعلا يعني انه احنا دائما هسه مثلا المتقاعدين اللي ياخذون راتب او اللي مسوينه وكيل دول ايش يحتاجون بالحين والاخر؟ شهاده اثبات حياه اعرفها. انا رعايه استلم. سهله عمو. استلم رعايه. سهله. يعني شهرين ادفع ما شهر. قبلك تلقى حصل لي احد الاخوان يشوفه. راح معلم امك وابوك. ما يجيش خير عايز يعني. طيب. عمرك ايش قد؟ انا ابيع كنيس، ابيع كنيس يعني. ابيع كنيس عجزر. صار 8 سنوات. ويلي. ابيع كنيس، العالم ترحمني. ارحم الحكومه. شو هسه تواصل عليك عمو. اسمك الكامل؟ ما يجيش خير عايز. خصاف العيساوي. نعم. خلي لي رقم تليفونك. خليك